يرضي عليكم. غنسولكم واحد السؤال، واش كاين شي مزوجين هنا؟ تسناو، حنا راجعين لكم. واش كاين شي مخطوبين هنا؟ والو، حتى واحد. فين هي وحده؟ هيا انت بوحدك اللي غتستافدي من هادشي اللي غنقولوا للمزوجين. هاي معنا. واش كاين شي célibataire هنا؟ وكتغوتوا فرحانين. ها بلاتي يا الزوافريه الاخر، لا بلاتي. اجي انت شتك ما غنودي لا مع المزوجين لا مع المطلقين لا مع المخطوبين، اين خانا نحطوك فيها؟ ها؟ هذا باينة غداوي فيها. ها بلاتي، مازال غدوي فيك هي وصحاباتها. هذا باينة من داك النوع اللي كتزوج امو. وما كتختارش ليه المواصفات اللي بغا هو، المواصفات اللي بغات هي. شوف اوليدي، انا ما باغا والو، غنجيب لك بنت الناس تكون كتعصن، كتصبن، كطبل، كتخمل، كتقابلني، تقابل ولادها، تقابل دارها، تقابلك انت، دي الدراري للخدمة، دي ولادها للخدمة، ديني انا، انت سير على خدم وخليني انا ندريسيها لك. شنو غنسميوها امي؟ شكون هي هادي؟ هاد المالين اللي باغا تزوج عليا. سير اش تعرف الزين سير. وهاد الام هي نفسها اللي كتلقاها نهار العرس شاده الليستة ديال المعروضين. ماشي باش تعرض عليهم، باش دير تصفية الحسابات. نعيمه لا. علاش؟ ديك النهار ما عرضاتش عليا الختانه ديال ولد بنت عند لوستا في 1984. وفاتحه؟ حتى هي لا، ديك النهار قلت لها في الحمام حك لي ظهري، قالت لي لا ضرني ظهري. وانا جات تعرض عليها؟ هذيك تجي نخرج انا. علاش؟ على ما قلتش ليها دخلي معنا للقرعه، قالت لي لا شعر باغا البارح. وراه بقات عا فاطمة الله يرحمها. هذيك بالضبط ما نشوفهاش لا. ولكن راه لا هي لا، ما تطلبنيش عليها. وهادو اللي ما عرضتش عليهم هما اللي كتلقاهم حاضرين نهار العرس. وكيجلسوا اللور وكيبقاو يقشروا في العرس. امة العروسة شتها ما كلاتش الحلوى. باينة فيها السكر. موت العريس كاع ما جات. باينة ما عجبهاش العروسة. لا لا لا، ما نظلموهاش، هي فينا هي كتشطح. واخا كتشطح ما عجبهاش العروسة. اجي. شفت العروسة ما تحناتش. حامله. ولكن ما نظلموهاش، راه ضاربه الكاغيط. وصافي ضاربه الكاغيط قبل العرس. عندك الصح. زيدي زيدي. بالنسبة للمخطوبين، المخطوبين مخطوبه لا مخطوبه هذه. المخطوبة بوحدها، نهضروا عليها بوحدها. بوحدها. شي الدريه فاش كيجيها شي واحد يخطبها وكتقول ليه خليني تنفكر، راه كتعني خليني تنتشاور مع صاحبتي la boîte noire ديالها. عرفتي شي واحد السيد يخطبني. شنو كيدير؟ خدام ingénieur بطوموبيلتو. شنو كتسناي؟ وبغيت نعرف واش ناوي المعقول ولا باغي غير يتفلى. عطيني نمرتو ندير ليه ال test. هاري هاري هاري، دقيقة، دقيقة. كتعطيها النمرة، كدوز السيمانة كتلاقاها هي وياها امضره. صدق اختي طلع عنده الكلمة. اش قال لك؟ قال لي نشوفك، قلت لي الا بغيت تشوفني جي لدارنا. ايوا. ايوا جا لدارنا وجاب دارهم. انا دخلت مع مريتي، خرجت لقيتهم قراو الفاتحة. يا اختي صدمني، ما خلاش لي الفرصة فين نعرض عليك. هادو هما صحابات كلشي جا على غفلة. كتغفلها صاحبتها. وعاد كاين اللي كتجري على خطيبها بيديها. اشنو كتقول؟ اجي نبدل ال look باش نفاجئو، وفعلا كتفاجئو. كتمشي عند الكوافوره كتقول لها طلعي لي الحجبان الفوق، كيولوا دوك الحجبان بحال مثلث برمودا، وجاية عند خطيبها للقهوة. في حبي. سلام. فما حبي. طبعا الحمد كي لله. حبي. الله يحفظك. كي داير؟ بخير. هانيه. أمالك. وحشتك حبي. كي داير حبي؟ عاود لي كلاس كلاس حبي. كلاس ويلي كلاس. ويري نسخو. كلاس حبي. كاعيه لا؟ لا والله ما كاعيه، وكلاس. كلاس معايا مالك؟ عاود ليا. والله طفل الجو شوية. عاودي ديك النكتة اللي عاودتي ديك النهار. اي كنجي عند واعرة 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 حبي واعرة. زيد كمل. باقي. مسخوط الله يلا مسخوط. زيد حبي. قلت لك هي هذيك واحد السيد. طيرتيني. اي والله يطيرك. اما الا كانت هي وصاحبتها جالسين في القهوة بجوج مطلعين الحجبان. صباح حبيبه. ça va؟ كي حبيبه. لاباس عليك؟ كي حبيبه. مزيان؟ لاباس. امور هانيه؟ عرفتي معاك انت هي عندك الكرسيه وهي تقطع لي ال talon. ويلي. هي هذيك عطيت مجانك وهي لي صحابها. واعرة. شنو بلاتي باقي ما كملتش ليك. قلت لك هي هذيك مسخوطه. باقي ما كملتش ليك. قلت لك هي هذيك مع تقطع لي الصابون تمي جاية عندك وهي باقي ما كملتش ليك. علاش؟ منير داخل. فين هو؟ ولكن باش كيعجبوك البنات كيحسوا ببعضياتهم. عاودوا لي كوبيطه مالك؟ عرفتي كنحس بحال قلتي بحال مسدود عليك لداخل. بحال مسدود لداخل، بغات بحال مسدود عليك في القرعة. باغا نخرج، باغا فهمتيني ياك؟ باغا تزهق. باغا ننفجر. ياك حسيتي بيا؟ عنقني اختي، عنقني الله يحفظك. ياك انت ياك اختي، اخواتك. ياك. بحال كتحسي براسك باغا ياك. اجي عند خينا. اجي. اجي، اجي. راه الراجل هذيك. ياك. حتى اش بغيت عندك؟ الدراري لا ما كيعاود لصاحبو حتى كيكون سكران. اشنو؟ كنبغيها وهي بلوكاتني. وصافي عبد المولى، واش حنا جايين دابا نزهاو وانت حيد التليفون، حيد التليفون. نصيفط لها message. واحد لما تصيفط ال message. شنو؟ شنو؟ غنصيفط لها message قاصح نقصح. راه انت اللي مقصح يا عبد المولى. حيد التليفون، حيد التليفون. شكون هي تنصيفط لها message؟ شكون؟ عموله انا. صافي عبد المولى، سير. عموله. سير تنعس. راه هي اللي خسرتني. راه انت اللي خسرتينا لنا الجلسة دابا عبد المولى، سير سير تنعس. عموله ما يصيرش message. صافي سير تنعس عبد المولى. ما نتسوقش لها. ما تسوقش ليها. هي تدوي معايا. تدوي معاك، سير عبد ديما كنخلص عليها. وصافي سير تنعس، حيد التليفون عبد المولى، ما تدويش ما معاها. نصيرش لها message. شكون هي؟ ما تصيفطش لها message. عموله انا. يا ودي عبد المولى سير تنعس، سير حيد التليفون ما ونعس. ندويش ما معاها. تدويش معاها. حولي توحشت. يا عبد المولى حيد التليفون. توحشتك. حيد التليفون يا عبد المولى. بالنسبة للمزوجين، بالنسبة للمزوجين، قال لك اسيدي الناس شحال هادي كانوا كيتزوجوا باش يكملوا الدين ديالهم. دابا راه كيتزوجها باش يكملوا les abonnés. كتلقاهم كيتلاقاو في تيك توك. كيعجبها تيك توكو. كيعجبوا تيك توك ها. كيتزوجوا في الانستغرام. كيطلعوا les abonnés في اليوتيوب. كيدوز عام. كيهبطوا les abonnés. كيش كيديروا؟ كيولدوا وليد. يلا كلشي معايا. كيطلعوا les abonnés. كيكبر الولد. كيهبطوا les abonnés. اش كيدير؟ كتخاصم مع عدوزتها. كيطلعوا les abonnés. كيتصالحوا. كيهبطوا les abonnés. اش كيديروا؟ كيطلقوا. كيطلعوا les abonnés. عندها هي بوحدها. وهو كينزلوا عليه بالنفقه، فلوس الدراري. هي كتبقى طالعه نازله في ال live. وهو طالع هابط في المحاكم. العيالات واحد القضية، شي كاع الراجل اللي يقول لك انا معاك في السراء والضراء، عرفي راه انت اللي غتبقاي في الضراء، هو في السراء. ديما برا، ما يدخل حتى الربعه الخمسة. مرة مع نجلاء، مرة مع صفاء. وإذا كان معاك في السراء والضراء، غتعرفي راسك راه انت اللي غتبقاي تخلصي الكراء، الضوء، الماء، تعمري البوطاء. هو راه غيبقى معاك ولكن غيفرق عليك المرة. واحد المعادلة كتقول المراة كتبغى 50% لا، الراجل هذاك. الراجل كيتبغى 50% وكيتفهم 50%. المراة خاصك تبغيها 100%. شحال تفهمها؟ ما تفهمهاش، عمرك تفهمها. شتي انت ما كتبغينيش. علاش؟ حيت اللي كيبغي شي واحد خاصو يتبدل على قبله. وراه انت خاصك تبدل على قبلي. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يبغي كما هو. راه انت خاصك تبغيني كما انا. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يتبدل على قبله. وراه انت خاصك تبغيني كيف تبدل على قبلي. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يبغي كما هو. كيبقاو بحال هكا كيوصلوا عند القاضي. السلام عليكم، لاله شنو المشكل عندك؟ والو سيد القاضي، انا بغيت راجلي يتبدل على قبلي. مرحبا، وانت راه خاصك تبدلي على قبله. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يبغي كما هو. اما في ال couple دابا المزوجين كاين فرق ما بين الناس اللي كيشدوا في ال salaire من مليون الفوق والناس اللي كيشدوا في ال salaire من 20,000 لتحت. شكون قال لك؟ كاين فرق. ما كاينش فرق. كاين فرق صح. ودي راه ما كاينش فرق. يا ودي راه كاين الفرق. فين كاين هذا الفرق يعني؟ الناس اللي كيشدوا في ال salaire من مليون الفوق كيجي عند مرته كيقول لها فين بغيتي تخرجي اليوم حبيبه؟ وترى حتى اللي كيشد 20,000 تا هو كيجي عند مرته وكيقول لها فين بغيت تخرجي؟ فين بغيت تخرجي؟ فين بغيت تخرجي؟ فين يا خرجتك ديك النهار ديالك جامع الفنا، فين تخرج؟ غتخرجي ديرك ساعة الحمام، بقى بزق علينا الحمام، واش تخرج؟ فين تخرج؟ فين؟ فين داركم؟ صافي صافي. خرج. هي هي خرج. اسمح لي يا ولدي، اسمح لي. خرج. انا اللي كاينش فرق اصاحبي. ما كاينش فرق في الرجال، العيالات فيهم فرق. اودي حتى العيالات ما كاينش. يا ودي راه كاين الفرق. كاين هذا الفرق. المراة اللي راجلها كيشد 20,000 لتحت كتجي عنده كتقول ليه اش غنطيب لك اليوم حبيبه؟ وراه حتى الورا اللي راجلها كيشد 20,000 تا هو كتجي عنده وكتقول ليه اش غنطيب لك؟ اش غنطيب لك؟ خليها شد، طيب لها فطور، طيب لها طيب لها عشاء، اش غنطيب لك؟ طيبت لي قلبي الله يطيبك، اش غنطيب؟ اش غنطيب؟ اش غنطيب؟ طيب طيب تهرني. انا اللي من الموت انا كنجبد الصداع. ولكن اصعب موقف كطيح فيه الام المغربية هي فاش كتكون غادية للقيصريه تقدها بيجامه وترجع وكدي معاها ولدها الصغير. وداك البراوش ديال ولدها كيطير، الحاجة اللي شافها بغاها. تيكونوا غاديين tranquille في القيصريه ما بيهم عليهم. شريني يا ماما لامباني دابا انا شاهدو بغيتو دابا. وصافي وصافي. اشري لاباني. نمشي للدار ونشري لك لاباني ونشري لك. صافي صافي يلا اجي نمشيو من هنا. وكون كان كيوقف عند لاباني. شريني يا موطور باش نلعب وندور نمشي aller-retour عافاك ماما. وصافي. بغيت موطور. صافي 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 صافي. انت نمشي للدار ونشري لك موطور. يلا وزيد ما تحشمناش ما تحشمناش. وكون كان كيوقف عند الموطور. ديك الدرية زوجي ليا بغيتها تكون مرتي في الدار تلعب معايا. وصافي وصافي وصافي. بغيتها تلعب معايا. وصافي انا نمشي للدار ونشري لك مونيكا ونشري لك. صافي يلا يلا ما تحشمناش. وكون كان كيوقف عند الدريه. بغيت صاحبتها شرعتنا ربعة ناخدهم بجوج في الدار لعبوا بثلاثة. هنا بغيت نلعبوا نلعبوا. هنا كيطلع لها في صحتها كتجمع معاه باغي دريه ها. باش نقول اللي شفتيها بغيتيها. غنسيب قدامي درت ليا الشوهه، ياك كليتي الحلوى شربتي العسل درتي حوايجك، اجمع سروالك غطي حوايجك مسح خدمتك. ناري شهمني ناري شهمني غنصمك يمك، ناري فقصني ناري فقصني غنصرفق يمك. زيد قدامي زيد قدامي وسد القوشك، زيد قدامي زيد قدامي ولا البربق يماك اللي خلاه فيا باك. جيت نتايا تكمل عليا ناسي ولد دراري وانايا ولد الخطية، انا كنت زوينة وغزاله واللي خرج عليا كنت عم ولادك وتطلقت وعشت حياتي.